المطر يحمل معه هدوءًا وسكينة، فهو ليس مجرد قطرات ماء تتساقط من السماء، بل هو لحظات من التأمل والحنين. عند سماع صوت قطرات المطر وهي ترتطم بالأرض، تشعر الروح بالراحة والطمأنينة. للأمطار قدرة سحرية على غسل هموم الحياة وتجديد الطاقة. في ليالي الشتاء الباردة، يضفي صوت المطر الدافئ جواً من الحميمية في المنازل، يجعلنا نتذكر ذكريات جميلة وندخل في حالة من الهدوء والتفكر. المطر يزرع في قلوبنا الحنين ويمنحنا لحظات من الصفاء والسكينة.